احنا امه خير امه اخرجت للناس. وتعرفوا الجزائر شحال هذاك ثلاث دول في العالم موسخه موسخه: زيمبابوي، بنغلاديش، الجزائر. وحنا مسلمين، زوج دول مسلمين، بنغلاديش والجزائر. وهنا خير أمة أخرجت للناس، بالوسخ، بالجهل، بالفوضى. أني نخرج donc باب الواد بالك ما نلقاش فيها مكتبة librairie، ما عارف إذا كاينة ولا ما كانش. هذه بلاد ما فيهاش مكتبة ماشي بلاد، اقسم بالله ما هي بلاد. فيها بشر، كائنات تأكل وكذا، وهذا مكان. أنا نعرف العربي بن مهيدي كان فيه خمسة ولا ست مكتبات، الآن ما زالت وحدة وحدة. أرواحوا في بوفاريك رمضان إذا تقدروا تخرجوا. علاش؟ على الزلابية تاع بوفاريك.